سترايدر. سترايدر اعتقد انتم سامعين بها كلمه سترايدر. سترايدر هو عباره عن هاي بيتش نويز، يعني يصير عاده ويا البريثنج اللي دائما شلون نسمعه. مثلا نسمع المريض، هي طبعا سترايدر هي سيمتوم وليس ديزيز، سيمتوم ل other diseases، بس stridor is a very important symptom and it is usually due to emergency condition. ليش؟ لأنه دائما تصير due to partial obstruction of the upper respiratory tract. يعني ونقول upper نقصد بها اللارynx أو التراكيا level. فدول السترايدر إذا ما سامعينه، يعني المريض دائما يصدر الصوت مثل يعني أثناء النفس غالبا during expiration يصدر الصوت like this. هذا الصوت اللي ياخذه بالبريذنج مالته بالانسبيريشن، تحس ويا هاي الهاي بيتش نويز، هذا هو غالبا السترايدر. فأنت إذا سمعت مريض سواء طفل أو كبير ويا هذا الصوت، فإذا نقول هنا إنه المريض هذا عنده سترايدر. فالسترايدر إذا لازم أنطي attention أكثر، لازم أخذ assessment إلى بشكل جيد، لأن هذا معناته عنده upper respiratory tract obstruction. والupper respiratory tract obstruction إنه لازم نعالجه as soon as possible، ويعني ممكن within minutes حتى لا تصير عندنا serious complications. زين. احنا مثل ما تذكرون بالاناتومي اوف ذا لارynx قسمناها الى 3 parts. قلنا انه اكو سوبراجلوتيك وجلوتيك وسبجلوتيك. فاذا صار obstruction partial obstruction بالسوبراجلوتيك ريجن اللي هي من الابيجلوتس الى ان توصل الى الفولس فوكال كورد، يعني من ضمنها الفولس فوكال كورد، هذا راح يكون سترايدر most likely to be inspiratory، اللي هو يعني من ناخذ النفس راح يطلع لنا هذا النويز breathing. الجلوتيك والسبجلوتيك ممكن يكون inspiratory وممكن يكون بايبيزك. نقول بايبيزك يعني هو ياخذ اثناء النفس يصير عنده سترايدر، ومن يطلع النفس يسوي اكسبيريشن هم يصير عنده سترايدر. tracheal obstruction هي ممكن تكون لا بايفيزك او اكسبيراتوري. احنا اليوم راح نركز على السوبراجلوتيك والجلوتيك والسبجلوتيك. اوكي. طبعا هذا السترايدر ممكن يكون due to congenital causes وممكن يكون due to acquired causes. ونفس الشيء الكونجنتال، احنا بنقول congenital او acquired causes نفس اهميه راح تكون causes related to the supraglottis او glottis subglottis او للتراكيا. فاي تضييق، اي swelling، اي ماس يعني بهذا الريجن ممكن يسبب لنا partial airway obstruction، وبالتالي ممكن يسبب لنا سترايدر. بالسوبراجلوتس ريجن عادة تكون اكو فد شيء يسمونه لارنجوماليشيا. هسه راح نحكي عليها. اللارنجوماليشيا هي تصير مرونة باللارنكس، قد تكون على شكل ويب راح نتكلم عليه، قد تكون على شكل سيست. وهاي السيست احنا ممكن سيستيك هايجلوما، وممكن بس سمبل سيست موجودة باللارنكس بالسوبراجلوتيك بارت اوف اللارنكس. بالنسبة للجلوتيك ريجن احنا هم يعني ممكن تكون ويب، وممكن تكون vocal cord paralysis، خاصة إذا كانت bilateral vocal cord paralysis. وهذه هم راح نتكلم عليها اليوم إن شاء الله. بالسبجلوتيك ريجن هم ويب. الويب هي يصير يعني
يعني يصير مثل فد شبكة، إنه هنا راح يصير عادة ويب مثل الالتصاق. من راح نشوف السلايدات إن شاء الله راح نفهم شو راح يصير شكلها. قد تكون ستينوسيس وقد تكون هامنجيوما. فبالنسبة للتراكية هي نفس الشيء، نفس هذه، ممكن تراكيوماليشيا، ممكن ستينوسيس، ويب سيست، أو إنه ممكن بسبب mediastinal tumor compressing the trachea. الacquired causes different trauma whether due to مثلا thermal trauma، مثلا المريض يشرب له فد شيء حار وتصير إدمة وسوالينج بهذه الاريا بالابر ريسبيراتوري تراكت. قد تكون كيميكال، شرب له ماده كيميائيه، وقد تكون iatrogenic تروما. الانفلاميشن نفس الشيء، وات ايفر ذا تايب، انه ممكن باللارنكس يصير عندنا انفلاميشن، يصير كروب اللي هو نفسه لارنجوتريكيو برونكايتس، دفتريا. فورن بودي يسد لنا اللارنكس او التراكيا، ممكن يسبب لنا همين ابستراكشن. كذلك اذا اكو فورن بودي بالايزوفاجس. ليش؟ لانه الايزوفاجس مثل ما تعرفون وين صاير مكانه؟ صاير posterior to the larynx و direct contact with the larynx. فاذا صارت فد فورن بودي، حتى لو فود بولس، يعني هذه ما بالع له فد لقمه وشلبت اللقمه، ممكن اذا اللقمه كبيره شلبت ممكن تضغط، لان الايزوفاجس هو عباره عن muscular tissue، فممكن يصير بكمبريشن anteriorly يضغط لنا عليه التراكيا، وبالتالي راح تسبب لنا narrowing بالايرواي، وممكن المريض يصير عنده سترايدر. الالرجي انجيونيوروتيك اديما، اللي هي عاده تصير عند المريض فد الرجيك رياكشن، يصير عندنا swelling بالتانج، swelling بالفارنكس، وحتى باللارنكس. النيوبليجيا هذه ممكن احنا على شكل لارنجال بابيلوماتوسيس باللارنكس، ممكن حتى بناين تيومر، ممكن مالجنا تيومر باللارنكس، كلها اي شيء ممكن يسبب لنا ابستراكشن بالجلوتس او بالسوبراجلوتس او بالسبجلوتس. اي شيء ممكن يصير عندنا هنا تسوي لنا ابستراكشن، وبالتالي تسوي لنا سترايدر. بس اول ديزيز اللي هو لارنجوماليشيا. اللارنجوماليشيا اللي هي قلنا عليها هي المرونة بمن؟ باللارنكس. زين، هذه شلون تصير؟ هذه اولا انه راح تصير اكو immaturity بمن؟ باللارنكس. يعني اللارنكس بدل ما هي اكو عندنا كارتلج، خاصة بالابيجلوتس وبالاريتينويد كارتلج، هذه نوع اكو كارتلج المفروض. فاذا كانت immature راح تكون لاكس، يعني لينة جدا. فإذا كانت لاكس ولينة، فالمريض ياخذ نفس بريذنج، ايش راح يصير بيها؟ راح بدل ما هي باقية بهذا الشكل اللي اللارنكس، هذا الابيجلوتس وهذا الاريتينويد، هنا الابيجلوتيك فولد وهاي الفوكال كوردز، فبدل ما هي ماخذة من ياخذ بريذنج تروح بشكل طبيعي تدخل إلى التراكية، راح يصير بها كولابس، وانت يعني يصير بها اني دراوينج، يعني تدخل لي جوا وتسد لنا الفوكال كوردز، فهذا راح يصير كانه على شكل ابستراكشن، ولهذا راح يصير عندنا سترايدر. وهنا عاده بالاماتشور لارنكس راح تكون عندنا الشكل مالت الابيجلوتس راح تكون شكلها لايك اوميجا شيب، هذا الحرف اللاتيني اوميجا شيب، فنشوف هيك. بعد شنو نشوف هنا؟ نشوف همين الاريتينويد، لو شوف هنا تكون هنا بيها تكون يعني بالكي الاريتينويدز. هاي الاريتينويدز هنا سمول، وهنا تكون بالكي، وكذلك ريدندنت ميوكوزا تصير عليها. الاريا بيجلوتيك فولدز همين راح تكون بالكي تذرت،
فنشوف هو هذا الشكل اللي راح يصير ويا اللارنجوماليشيا. زين يمتى شلون تبين اللارنجوماليشيا؟ شلون السيمبتومز مالتها؟ عادة الطفل أول ما ينولد ما بيه أي مشاكل، يشوف البريثنج مالته طبيعية، يرضع طبيعي، يصرخ طبيعي، ماكو أي مشاكل. بس خلال أيام إلى أسابيع يبدون المرضى شنو يصير عندهم؟ يصير عندهم سترايدر يمتى؟ إذا ينامون على ظهرهم. طبعا الطفل أغلب وقته هو نايم على ظهره، فشوفه أنه الطفل فجأة وهو نايم يعني يصير عنده فد لو بيتش سترايدر. لو بيتش سترايدر يعني مو الصوت مالته، النغمة مالته تكون قليلة، مو فد شيء كلش حاد، مو هذا هاي بيتش، هذا هاي بيتش. إذا لو بيتش بهاي الطريقة. فلو بيتش سترايدر يصير عندهم شلون؟ قلنا انه هو اذا كانوا بسباين بوزيشن، اذا نايم على ظهره. يمتى يصير اكثر؟ اذا صار الطفل اجيتيتد. اوكي. اذا قلبنا الطفل على البرون بوزيشن، PRONE، برون بوزيشن اللي هو معناته على وجهه. اذا خلينا الطفل على وجهه راح يصير البريذنج مالته افضل. اوكي، افضل مما هو على ظهره. فهاي وحده من السيمبتومز اللي راح نشوفها. عادة كل المرضى، الغالبية العظمى من المرضى، هي هاي السيمبتومز مالتهم، راح يكون سترايدر اون سوباين بوزيشن. بس من عندهم قليل راح يصير عندهم سيفير سيمبتومز. السيفير سيمبتومز راح يصير عندهم ممكن سيانوسيس، يصير عندهم ممكن يصير حتى شفتهم زرقاء، ممكن يصير عندهم يعني features of airway difficulty اللي هو هذه اللي هي sternal recession، وممكن بسبب انه difficulty مالت breathing راح يصير عندهم poor feeding، ولانه poor feeding ممكن ما يقدرون، لانه من يريد يرضع راح يختنق، فما راح يقدر يرضع بالشكل الطبيعي، فراح يترك الرضاعه، وبالتالي من يترك الرضاعه ممكن يصير عندهم failure to thrive، يعني النمو مالتهم يصير تعبان. عادة انه هي موجودة بالميلز اكثر من الفيميلز. وهذه هذا الديزيز usually احنا عندنا more than 95% of patients will resolve spontaneously، يعني بدون ما نسوي لهم اي علاج. بدون ما نسوي اي علاج ذولي ممكن ترجع اللارنكس تنمو بالشكل الطبيعي، ترجع تصير ماتشور، نعطيها وقت حتى تصير ماتشور، وهذا قد ياخذ وقت سنه الى سنه ونص، وبدون ما نسوي اي انترفنشن، ونشوف السترايدر راحت والطفل يرجع بشكل طبيعي. فلهذا احنا اغلب المرضى ما نحتاج نسوي لهم اي شيء، بس فولو اب. بعض الاحيان نحتاج نعطيهم انتي اسيد، لانه الانتي اسيد يعني هنا لانه الاسيد اللي جاي ريفلكس من الستومك حتى بهيك عمر ممكن يكون قد يزيد لنا الانفلاميشن اللي موجود باللارنكس، ولهذا ممكن نعطيهم انتي اسيد. يمكن نحتاج نسوي سيرجيكال انترفيرنس وعمليه لذول المرضى، نحتاجها فقط في حاله السيفيريتي اللي هم يصير عندهم failure to thrive ويصير عندهم سيانوسيس. هذول اللي يصير عندهم life threatening condition بسبب السيانوسيس او انه failure to thrive، هذول البيشنتس هم اللي يحتاجون surgical interference، ونسوي لهم عمليه يسموها اري ابيجلوتوبلاستي. يعني الاري ابيجلوتوبلاستي هو تجميل، هذا يعني نفتح هاي الابيجلوتيك فولد بس شويه، نفتحها على مود نعطي بدل ما صارت قريبات ممكن نخليهم واحده ابعد من الثانيه، فبالتالي هاي ممكن تفيد انه مجرد بس هاي العمليه البسيطه ممكن تفيد البريدنج. هذه اللارينجوماليشيا هي الموست common cause of stridor infancy، وهي بنفس الوقت most common congenital laryngeal anomaly. اوكي، فاذا اللارينجوماليشيا هي عباره عن ليونه، بنقول ليونه
لارنكس معناته اكو immaturity. فالimmaturity ممكن تاخذ لها وقت حتى تكون ماتشور، وهذا الوقت قلنا سنة إلى سنة ونص، وبالتالي ممكن ترجع لأمور طبيعية. البيشنت شنو عندهم سترايدر يمتى on supine position، لا نايمين على ظهرهم. إذا خليناه prone position راح يروح سترايدر. بما أنه الفوكال كوردز ما بيها مشكلة، فبالتالي الكراي مالتهم راح تكون نورمال، يعني الطفل من يصرخ بشكل طبيعي حال أي طفل آخر، مو صوته رايح. بس المشكلة بمن؟ المشكلة فقط بالبريذنج لما يصيرون بهذا البوزيشن. تمام؟ اكو سؤال؟ جيد. الكيس الثانية هي سبجلوتيك ستينوسيس. السبجلوتيك ستينوسيس همين ممكن تكون كونجنتال وممكن تكون acquired. فمثل ما قاعد تشوفون هنا بالصورة هذه، هاي الفوكال كوردز والريجن اللي جواها سميناها سبجلوتس. هاي السبجلوتس شوفوا هنا كلها بها ناروينج. طبعا السيفيريتي تختلف من مريض لمريض. هنا هذا راح تكون سيفير موجودة بس هاي الفتحة الصغيرة اللي ممكن يتنفس من عندها هذا المريض. قد تكون كونجنتال وقد تكون acquired، بس الاكوايرد هو الموست كومن، يعني 95% of the cases are due to acquired causes. شنو هي الاكوايرد؟ شنو اللي يسبب لنا السبجلوتيك ستينوسيس؟ اللي يسببهم هو endotracheal tube intubation، هذا هو الموست كومن كوز. بس هل هو كل طفل نخلي له endotracheal tube انه يصير عنده ستينوسيس؟ طبعا تعتمد هاي على فاكتورز. الفاكتورز منها الديوريشن of having this endotracheal tube for how long. بعد إذا if there is any associated trauma، يعني إنه traumatic endotracheal tube intubation، يعني نخلي endotracheal tube نشوفه ممكن يسبب لنا تروما للسبجلوتيك ريجن، فممكن هذا يصير ريسك. ممكن ذول المرضى اللي يصير عندهم ري انتيوبيشن، يعني يحتاجون أكثر من تيوب، مثلا اليوم خلوا سحبوا ثاني يوم رجعوا، فهذا الريسك راح يكون به أكثر. مرات إذا أكو infection during intubation، يعني أكو لارنجايتس أو يصير عندهم هنا infection، فأثناء الانفكشن ممكن أكو ريسك هنا يزداد ويا الاندوتراكيال intubation. طبعا الجاستروإيزوفيجال ريفلكس exacerbate the pathogenesis and stenosis. فهذا شلون؟ هذا ممكن احنا الكونجنتال ديزيزز بالنسبه للكونجنتال ممكن present at any time، يعني من البيرث الى 2 years. يعني ممكن انه الطفل اول ما ينولد ممكن عندهم سترايدر، وممكن خلال يوم يومين 3 يصير عندهم سترايدر الى انه سنتين. بعد السنتين اذا ما صارت فهذا معناته انه اذا بعمر 5 سنوات 6 مثلا، هذا معناته انه acquired cause اكثر ما هو congenital. شلون نشخصه؟ طبعا التشخيص ممكن بعض الاحيان بالايميجينج، اذا بالسي تي سكان، بس احنا عاده مو كل مريض نسوي له سي تي سكان، تكون difficulty شويه مو فد ما تعطينا الا اذا كان المقطع ماخذينه على سبجلوتيك ريجن، ممكن يساعدنا انه يعطينا هنت على انه اكو ستينوسيس. بس الدايجنوستيك تول هو من خلال الاندوسكوب، وراح نشوف السبجلوتيك ريجن ونسوي ميجرمنت للسبجلوتيك ريجن ونشوف ايش قد الناروينج مالته. وهذا الميجرمنت عاده هو من خلال نخلي الاندوتراكيال تيوب ونقيس ايش قد القياس مال الاندوتراكيال تيوب والقياس مالت السبجلوتيك ريجن، ومنها نقدر نقرر نشوف ايش قد الليفل او الديجري مال سبجلوتيك ستينوسيس. طبعا اذا شفناها الصوره بهاي السيفيريتي اكيد راسا راح نعرف انه اكو سبجلوتيك ستينوسيس. شو العلاج؟ العلاج عاده اذا كانت not severe، اذا كانت mild،
stenosis فهذا conservative wait and see. ليش؟ لأنه طفل من يبدي يكبر ممكن راح يصير عندنا widening للسبجلوتيك region وبالتالي راح يصير تأثيرها غير مؤثر يعني. أما إذا كان السيفير مثل هاي الصورة تأكيد نحتاج surgical interference حتى نعالج المشكلة. عندنا other conditions. سمعتوا مساء كلمة ويب. فاللارنجيال ويب عادة شو يصير؟ احنا عندنا هذه الفوكال كوردز، هاي الفوكال كوردز بيناتهم راح يصير عندنا فيوجن، يعني هذا اللي يصير failure to canalize the glottic region. فنشوف انه اكو فد contact between the vocal cords. هذا الويب بما انه اثر على الفوكال كوردز فاكيد معناته انه راح ياثر على الفويس مالت المريض. هذول ممكن يصير عندهم هورس فويس. اوكي، من يبكي صوته بيبحى الطفل. بعد لانه هنا نعتمد على الديجري مالت النراوينج بالفوكال كوردز فممكن يصير عندهم respiratory problems وممكن يصير عندهم سترايدر. التريتمنت هو نفس الشيء depends on the severity. If it is very mild then we don't need to do anything at this level. If it is severe then we need to do surgical interference. على العكس من الويب laryngeal cleft، الويب يصير anterior، الكليفت يصير posterior. شوفوا هذا الفوكال كوردز هاي الابيجلوتس، هاي هنا الويب المفروض يصير بهذا المكان، في حين الكليفت الفوكال كوردز ما صار لها اي شيء وانما بالposterior part of the larynx between arytenoids عندنا هنا راح يصير عندنا شنو هو الكليفت. الكليفت هو الشق. ف failure to fusion of the posterior part of the larynx. فهنا ممكن يكون severe والكليفت extend down to the trachea. بهاي الحالة شنو راح يصير؟ الفوكال كوردز ما بيها شيء، فإذا الصوت مالت المريض راح يكون طبيعي، ما راح يصير عنده بروبلم. بس وين المشكلة؟ المشكلة المريض من ياكل الأكل احنا قلنا يروح posteriorly هذا الإيزوفيغس، فبدل ما يروح منا لأنه اكو شق فممكن من خلال هذا الشق يدخل جزء من الفلويد أو الفود وتروح لنا وين؟ لللارنكس وتروح بعدين للتراكية وبعدين لللانج، فبالتالي راح يصير عندهم respiratory problems. فالمريض شلون راح نعرفه؟ خاصة الطفل احنا من راح يجي من يرضع يبدي يقحقح ويا كل رضاعة يقحقح كف with feeding. لما يصير عنده كف with feeding تخلي بالك انه هو ليش يجي، فمو من اول مرة بس اذا صارت frequent يعني تخلي بالك انه اكو مثل هذا الريسك. بعدين انه لانه يصير عندهم اسبريشن راح يصير عندهم نيومونيا، يعني دائما اسبريشن ينتهي بنيومونيا. ف فنخلي بالنا هذا الكونديشن. طبعا اذا اكو هيك سيمبتومز respiratory problems عند المريض، اذا اكو اسبريشن فلازم نسوي لها سيرجيكال ريبير. اكو سؤال كله؟ جود. احنا ذكرنا بالمحاضره السابقه فوكال فولد باراليسيس بس ما حكينا عليهم ولا حكينا على التايبس او الايتيولوجي مالتهم. الفوكال فولد باراليسيس احنا تتذكرون الفوكال فولد قلنا انه الانرفيشن مالتهم تجينا من recurrent laryngeal nerves، و recurrent laryngeal nerves هم branches of the vagus nerves. اوكي، ف left recurrent laryngeal nerve يختلف عن right recurrent laryngeal nerve. اكو واحد يعرف شنو الاختلاف اللي بيناتهم؟
ما أحد. اوكي so the left recurrent laryngeal nerve هو يختلف، اثنيناتهم يختلفون بينهم بالاوريجن. الليفت هو هذا وينه؟ هذا الليفت، والرايت هذا. فالليفت راح يكون الاوريجن مالته at level of aorta، فيصير برانش at level of aorta يدخل جوا الاورتا، هذا الفيجاس نيرف يصير جوا الاورتا ويرجع بعدين up ascend الى level of the thyroid gland وبعدين يدخل لنا اللاريكس. في حين الرايت بالسبكليفيال artery at level of subclavian artery وبعدين يرجع ascending to the larynx. فإذا هو الليفت يدخل لنا يوصل لنا ممكن للليفل of the mediastinum. ولهذا احنا عندنا اي تيومر قريب الى الريكرنت لارنجيال نيرف سواء بالميدياستاينم اوكي او بالبرونكس او بالثايرويد او باللارنكس، كل تيومر بهاي الاماكن اذا سوت لنا دامج للريكرنت لارنجيال نيرف ممكن تؤدي لنا الى vocal cord paralysis. بعد اي سيرجيكال انترفيرنس سواء بالثايرويد لانه ممكن معناته نسوي لها دامج للفوكال كورد، قصدي للريكرنت لارنجيال نيرف، ممكن للباراثايرويد جلانس كذلك، الإيزوفيغاس، الهارت اذا نريد نفتح له، الاورتا، تذني او اللانج هنا بهذا المكان، اي وحده ممكن تسبب لنا دامج للريكرنت لارنجيال نيرف، فبالتالي ممكن تسبب لنا فوكال كورد باراليسيس. اي تروما سواء يعني external trauma ممكنها بتسبب لنا vocal cord paralysis. infection مجرد انه ممكن الانسان يصير عنده فلو وبالتالي ممكن بعض الاحيان هذا الانفكشن involve the recurrent laryngeal nerve وممكن يسبب لنا viral cause وبالتالي ممكن يسبب لنا paralysis. neurological conditions همين ممكن affect the recurrent laryngeal nerve وتسوي لنا paralysis. هذا الباراليسيس قد تكون فقط إلى one vocal cord وقد تكون إلى both vocal cords. فإحنا الvocal cords مثل ما تذكرون قلنا إنه during inspiration من ناخذ نفس هي تنفتح الvocal cords ومن نحكي هي تنسد الvocal cords. فإذا كان عندنا فقط unilateral vocal cord paralysis اللي مثل هنا هاي الصورة بس في الليفت، فالمريض من ياخذ نفس ينفتح الرايت ما عنده مشكلة، هذا فالبريثنج ما عنده مشكلة كبيرة به. بس المشكلة من يريد يحكي فشوفون هذا الفوكال كورد اجى للميد لاين في حين الليفت وان بقى، فبالتالي معناته إذا عندنا يونيلاترال فوكال كورد باراليسيس المريض ما راح يصير عنده abnormal voice يصير عادة بريثي أو hoarse voice. نفس الوقت الكاف احنا نحتاج نسوي changes للبلجر مالت الثوراسيك بلجر ونحتاج الفوكال كورد approximate to each other، فبالتالي انه اذا ما يجن حتى عندنا ineffective كاف. اكو ريسك اذا هي بقت مفتوحه يعني باليونيلاترال فوكال كورد باراليسيس اكو ريسك يصير عندنا aspiration للفود. زين في حاله البايلاترال فوكال كورد باراليسيس شلون؟ شنو اللي راح يصير بالبايلاترال فوكال كورد باراليسيس؟ البايلاترال فوكال كورد باراليسيس تعتمد على الفوكال كوردز. الباراليسيس ممكن يصير اثنيناتهم abducted يعني abducted يعني اثنيناتهم باراميديان بوزيشن قريبات على بعضهم الفوكال كوردز. فيعني من يصير عندنا باراليسيس ممكن الفوكال كوردز يصيرن قريبات على الميد لاين وصار بهذا الوضع الباراليسيس، يعني معناته انه ما يصير لهم abduction ما ينفتحن الفوكال كوردز، وممكن لا يصيرن مفتوحات الفوكال كوردز. فكل وحده من ذني راح تصير عندها سيمبتومز تختلف. فاذا كانت بالباراميديان بوزيشن الفوكال كوردز فمعناته انه الصوت مال المريض ما عنده مشكله به، بس المشكله بينا المشكله الاعظم انه ماكو مجال يدخل الهواء بالشكل الطبيعي، فراح يصير عندهم بالذول اللي يكون عندهم باراميديان بوزيشن جود فويس، بس المشكله
بالايرواي از كومبرومايزد، فراح يصير عندهم سيفير سترايدر. هنا اللي حكينا عليها bilateral vocal cord paralysis اللي سبب لنا سترايدر. فهاي هي الشغله اللي سبب لنا سترايدر. اليونيلاترال vocal cord عاده ما سبب سترايدر، البايلاترال هي اللي تسبب. زين اذا كانت abducted vocal cords بهذا الشكل، فهنا المشكله عندنا انه الفويس راح يصير مو بالشكل الطبيعي، راح يصير بريثي فويس. يعني ما صار حتى يصير الفويس كنا لازم يصير واحد close to each other. بعد لانه مفتوحات اكو ريسك مال اسبيريشن. اوكي، فاذا bilateral vocal cord paralysis هو problematic يعني whatever the position of the vocal cords، سواء كانت in paramedian position او سواء كانت abducted. بس هنا تختلف، اذا كانت paramedian position ممكن يعني هاي راح تكون emergency condition لانه life threatening من ناحيه البريذنج اللي ما نقدر نتاخر اكثر. شلون شو نحتاج investigation نسوي؟ investigation طبعا نحتاج اكثر شيء اذا كانت بحاله النون iatrogenic cause. الياتروجينيك كوز طبعا احنا راح نعرف مثلا اذا كسرنا تروما طبعا راح نسوي سي تي سكان نيك ونشوف وين الديستركشن. واذا كان مثلا مسوي له عمليه ثايرويد جلاندز مثلا ثايرويدكتومي وصار بعدين وراها مباشره صار عنده فوكال كورد باراليسيس، فهذا يعني موست لايكلي ديو تو تروما للريكرنت لارنجال نيرف، اذا راح نعرف الكوز. بس عاده يمكن نحتاج انفستيجيشن اكثر في حاله النون ياتروجينيك، يعني مثلا المريض راسا صار عنده سترايدر او صار عنده فوكال كورد باراليسيس بصوره عامه، فوكال كورد باراليسيس عنده هورسنس وعنده هذه، فاذا لازم نسوي له سي تي سكان. سي تي سكان نسويها حتى نشوف شنو هو الكوز. اذا بس هورسنس اول مره نقدر نسوي له اندوسكوبيك اكزامينيشن حتى نشوف الفوكال كوردز. الفوكال كوردز راح نشوف شكو بيها، اكو بيها ماس، اكو بيها سوالينج، ونشوف الموبيليتي مالت الفوكال كوردز. اذا كان ماكو ماس بس الفوكال كورد بارالايزد، فهنا نحتاج نسوي سي تي سكان منين؟ من السكال بيز الى الاورتيك ارش. شوف قلنا الاورتيك ارش ليش؟ لانه احنا نريد نتابع النيرف من بدايته الفيجاس نيرف الى ان توصل الاوريجن مالت الليفت فوكال كورد بالاورتيك ارش. فاحنا نحتاج نسوي سي تي سكان من السكال بيز للاورتيك ارش حتى نشوف اكو اي تيومر موجود بالفوكال كوردز. شو التريتمنت اللي اذا صار عندنا فوكال فولد باراليسيس؟ اذا كان يونيلاترال فوكال فولد باراليسيس اللي هو مثل هذا، فهنا احنا عندنا شغلتين. اذا كان المريض هو هذا صار عنده يعني without clear cause، يعني ممكن يكون يعني سوينا انفستيجيشن شفنا ما عنده كانسر من السكال بيز للميدياستاينم سبيلر ميدياستاينم ما عنده كانسر، بالاكزامينيشن ماكو فيتشرز اوف كانسر، فهو هنا معناته اما ايديوباثيك او انه معناته ديو تو فايرال انفكشن. فهنا عاده السبيتش ثيرابي ممكن يساعدنا على انه يعلم المريض شلون يتكلم، وقصدي شلون يقدر يطلع الصوت بشكل صحيح. وممكن انه اذا فايرال انفكشن ممكن يصير ريكفري للنيورونز فيرجع الفوكال كوردز بمرور الوقت. بس بعض الاحيان اذا ما رجع نقدر نسوي ميدياليزيشن اوف ذا paralyzed vocal cord، يعني هذا الفوكال كورد بما انه باقي شلون نسوي ميدياليزيشن؟ نسوي انجكشن الماتيريال هنا حتى ندفع الفوكال كورد تجاه الميد لاين. هذا كله على مود شنو؟ حتى المريض من يريد يحكي يقدر يتكلم بدون abnormality. اوكي، فاذا احنا نقدر نسويها speech therapy، وممكن نسوي medialization of the vocal cord by injecting some materials just lateral to the vocal cord. زين، اذا bilateral
إذا بايلاترال هنا ممكن خاصة إذا صار الايروي كومبرومايز، معناته ما عندنا غير إنه نسوي تراكيستومي للمريض، وتراكيستومي إن شاء الله راح نحكي عليها بالمحاضرة القادمة. أو نقدر بعض الأحيان نسوي بروسيجرز، إنه نفتح إنه نسوي لنا airway widening procedure. airway widening procedure يعني نسوي لنا فتحة منها بالposterior part بواحد من الفوكال كوردز، نقص لنا الفوكال كوردز فنصير عندنا widening بالايروي بس من هذه الجهة. فإذا كانت توب emergency المريض سيفير وما يقدر، ممكن نسوي تراكيستومي. بعض الأحيان إذا كانت less severe فنقدر نسوي widening procedure. أكو سؤال طلاب؟ أكو سؤال؟ أوكي. فهسه last condition اللي هي epiglottitis. الابيجلوتايتس هي من الاسم، هي inflammation and swelling of the epiglottis. الابيجلوتايتس ممكن تصير عندنا at any age، بس هي more common in children. يا children أكثر شيء more common in age between 2 and 6 years old. عادة the pathogen causing epiglottitis هو Haemophilus influenzae type B. ايش راح يصير عندهم ذولي ورا ما يصير عندهم الانفكشن نشوف احنا هاي اللارنكس، هاي طبيعيه، هذا الابيجلوتس نرجع ونقول هذا فوكال كوردز وهذه الالكتينويدز، هذا الشكل الطبيعي. فالمريض الطفل كل شيء ما بيه يرضع على حسب الاصول، يحكي ويسولف كل شيء ما بيه، بس فجاه راح بدا يصير عنده shortness of breathing، high fever، dysphagia، drooling، زين، فكلها خلال ساعات. بس المريض عادة ما عنده كف، وبنفس الوقت الفويس مالته خاصة بالبداية تكون نورمال فويس. نقول بالبداية لأنه الفوكال كوردز ما بيها شيء، وبكل الأحوال تبقى الفوكال كوردز غالبا ما بيها شيء، بس بعدين ممكن يصير muffled voice، يعني بسبب الإديمة مالت اللارنكس مالت الأبيجلوتس. بعد الطفل نشوفه ماخذ هذا البوزيشن نسميه ترايبود بوزيشن. ترايبود يعني شلون هسه هاي مثلا ثلاثيه الاضلاع، فشوفه هو قاعد على ايديه الطفل ومدنق لينينج فورورد، اوكي، وفاتح حلقه ومطلع لسانه. تشوفون هاي الصوره ترايبود بوزيشن، هو ثلاثي، يعني هو sit on his hand or her hands و lean his head forward و open the open mouth with tongue stick out. هذا اللي راح نشوفه غالبا بالبوزيشن مالت patients with epiglottitis. فإذا اجالك هيك مريض يعني sudden condition fever dysphagia drooling dyspnea، زين، بهذا العمر وهذا البوزيشن قاعد بيها، هنا you should avoid aggravating the patient. شلون؟ يعني ما تخلي له تنج دبريسر حتى تريد تشوف التونسلز مالته انفكتد لولا، ولا تحاول تسحب له دم. زين، انت لازم keep the patient quiet، اوكي، بدون ما تسوي له اي aggravation. فرئيسا تتصل بالمقيم الاقدم مالت الاطفال، مقيم الاقدم مالت الانفذون الحنجره، وتبلغهم بهذه الحاله. ليش؟ لان احنا هنا نحتاج نسوي establishment of the airway، لأنه ممكن مثل ما شفتوا بهاي الصورة إنه اللارنكس الابيجلوتس راح تكون إديماتس، وممكن يصير بيها بروجريشن أكثر وأكثر وتسد لنا الإيرواي. وإذا صارت بروجريشن أكثر وأكثر حتى إذا نريد نخلي اندوتريكال تيوب ممكن يصير صعب،
فإذا إحنا لازم نعالج المريض ونسوي establishing the airway as soon as possible. لازم نخلي endotracheal tube لأن هذا ممكن inflammation يصير بها progression. زين ورا ما ندخله العمليات ونريد نخلي هناك يصير كل شيء جاهز، نسوي له endoscopic examination. هنا راح نشوف شكل اللارنكس، شكل الابيجلوتس، واذا شفناها هيك ايديماتس ناخذ من عندها كلتشر وندزها على مود حتى نعرف نوع الباثوجين حتى نتاكد من الانتيبيوتيك. بعدين نخلي لهم اندوتريكال تيوب. ورا ما نخلي الاندوتريكال تيوب طبعا انه بنخلي المريض على اي بي انتيبيوتيك اند ستيرويدز والدكساميثازون يستمرون عليه تقريبا 7 إلى 10 أيام. وشنو دراج اوف تشويس؟ هو second or third generation cephalosporin. اوكي، عادة تبقى التراكيستومي تيوب الاندوتريكال تيوب تبقى يومين إلى 3 أيام، يلا نشيلها من المريض. وعادة قبل لا نشيلها الأفضل نشيك المريض ونشوف ايش قد عنده البريذنج مالته، ونشيك الإدمة مالت الابيجلوتس قبل لا نسحب الاندوتريكال تيوب. هنا يعني تراديشنالي احنا نحكي على الانفستيجيشن ونقول اكس راي. الاكس راي احنا عاده المريض اذا شفناه بهاي البوزيشن، شفنا الفيتشرز مالت ابيجلوتس، ما ادز المريض مباشره على اكس راي بدون ما اسوي هاي الخطوه مالت انه نسوي establishment of the airway. بس بعض الاحيان احنا هذه انه المريض relatively stable نشوفه مو كلش ديسنك ولا كلش يعني عنده severity بالبريذنج، فممكن اذا دزيناه اكس راي راح نشوف هذه الثامب ساين اللي هو شوفون هذا الابيجلوتس. حكينا احنا الاكس راي اللاترال ريفيو بالمحاضره السابقه، حكينا ايش كنا وين صار الابيجلوتس وهذا الهايود بون والفوكال كوردز والكلايكود والثايرويد كارتليج. بس هذه الابيجلوتس شوف هنا يصير عندنا سوالن عاده ما تطلع عندنا بهذا الاتجاه، فهذه هي اللي نسميها ثامب ساين. complications اذا ما عالجناها طبعا هي airway obstruction وممكن death، وبنفس الوقت ممكن septicemia. اوكي، اكو سؤال طلاب؟ احنا خلصنا محاضرتنا، اذا عندكم اي سؤال.